فعلا انا ماشي مولفه ندخل روحي في حياة الناس، بصح انتي كيف اختي، ما نقدرش نشوف حاجة هكا وتكون في مصلحتك وما نقولها لكش. خير ان شاء الله. انت واش كاين؟ لا لا، ما كان والو، غير الخير. حبيت نهضر معاك في sujet تاع رشيد. واش بيه رشيد؟ Mais est-ce que خممتي؟ احلام ماشي سهلة على بالك، surtout مع الخدمة تاعو هو فيها بزاف ال risque، وانتي تاني خدمتك ماشي سهلة. كيفاش راكم رايحين تفاهموا plus tard، surtout الا كانوا كاينين دراري؟ بصح رانا متفاهمين. هند، واش بيك؟ واش كاين؟ Oui، malgré متفاهمين، بصح من بعد حاجة واحدة اخرى. زيدي خمي. جبتيني على حاجة هادي. وهذيك تشوف فيها حاجة صغيرة، هذه حياة احلام. هند، راسي هند. وش بيك احلام؟ راسي قدرت. احلام. راسي. احلام، نوضي نوضي. شبيها داختك؟ هند، راسي. ناجي، ازرب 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 ازرب. طيب احلام ينجح فيها. ايه كبير كبير. ايوه وصلت.